مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان اينما كنتم، تحية طيبة نأتيكم هنا من خلال تصفيات كأس العالم آسيا المؤهلة إلى 2022 التي سوف تحتضنها قطر، وكأس آسيا 2023 التي سوف تقام في الصين. هنا في البصرة في العراق تحديدا، في مدينة البصرة الرياضية، من الساجد النخل الذي يتسع ل 65,000 متفرج. العراق تستضيف هونغ كونغ من خلال الجولة بأن ينهض، أن نتمنى له بأن يتم ويديم الله سبحانه وتعالى الأمن والأمان على كل. اليوم نتمنى أن نشاهد انتصار كبير جدا للمنتخب العراقي، بداية جيدة. هنا لدينا الكرة العرضية لكنها مبعدة أيضا، ولا أنتم تعرفون يعني لاعب من هونغ كونغ، ما في حد يعرف لاعب من هونغ كونغ ووين محترف وين يلعب. هذا مهند علي، الكرة الأمامية السقوط في أرضية الملعب وخطأ ربما على مهند علي من خلال الكرة الماضية. لكن هونغ كونغ عندهم ياب هونغ حارسا للمرمى، دانييل كانسيلا 3، بيتو 15، رسول أندي 23، تونغ مان 21، لوجان 13، هيلو 5، هانغ يانغ 6. اليوم هونغ كونغ وبعد كمبوديا، فينتظر أن تنتهي فترة أكتوبر ب7 نقاط على كاتانيتش. دائما نفكر بأن يجاور. ركلة جزاء عراقية واضحة وضوح الشمس من خلال الكرة الماضية. رودريغيز نعم هو من مسك هما في الكرة الماضية، سليمة لم يكن متسللا هما، وكانت ركلة الجزاء التي كانت واضحة من خلال الكرة الماضية. عمار علي، هذه اللحظات، مهند، ميمي، هل يسجل؟ ميمي، جول الله! كيف أضاع مهند علي، كيف أضاع مهند علي. أنا ما عندي مشكلة بأن مهند يضيع هذا الهدف، لأنني أعلم بأن العراق سيسجل. هذه كرة أخرى، هذه الكرة التي تصدى لها حارس المرمى، قراءة كانت، والكرة لم تكن بتلك القوة نعم من مهند، واضحة تماما. يعني مهند حتى لو رافع راسه شوي يعيدها لبشار رسن. بشار لديه الكرة، يلعب الكرة الأمامية بامتياز. مهند علي يسدد لكنها إلى خارج أرضية الملعب. الكرة تحولت إلى ركلة مرمى. برافو منتخب هونغ كونغ، ما عنده مشكلة، مرر، خذ راحتك، روح يمين، ارجع يسار. هذه الكرة أمجد يسدد. الله على كرة أمجد عطوان، يجيدون عملية التسديد من مسافات. هذه تسديد، تصل الكرة من أحمد لبشار رسن، يلعب الكرة العالية الأمامية. بشار، تدخل موجود من أمجد، رأسية لا زالت. أمجد عطوان يلعب الكرة خطيرة، لكنها هذا اللي أبيه أنا، هذا اللي أبيه، هذا هذا شوفوا، هذا اللي أنا أبيه يكون موجود في شوط اللقاء الثاني. هذا أشوف أنا في رأس أهداف، أشوف في رأس أهداف. لا والله، لا والله،
هذا بشار رسان، هذا بشار رسان للثاني، ضرغام الثاني، ضرغام اسماعيل ضرغام، نبي ركلة جزاء. الكرة تحولت الى خارج ارضية الملعب. لدينا ركلة زاوية. هذه كرة ضرغام اللي كان يبي من خلالها ركلة جزاء تصل الى احمد ابراهيم، وصلت علي مهاوي، قفز مهند وسجل الهدف الوحيد في شوط اللقاء الاول. وبهذا ينتهي شوط اللقاء الاول بتقدم منتخبي. بسم الله الرحمن الرحيم. عودة مجددا مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان عبر قنوات الكاسية الرياضية. همام طارق، ابراهيم بايش، بشار رسن، مهند علي، كلها اسماء موجودة في ارضية الملعب، ونتمنى طبعا ان نشاهد المزيد من الاهداف. وهنا فرصة للثاني همام يسدد لكنها اصطدت. متى يسجل العراق الهدف الثاني. مهاوي، همام طارق يلعب الكرة العالية والكرة الأمامية نعم تلعب. واعتقد بأن مهند علي كان يستحق أمرا ما. مهند علي شوف واضحة ما يبيلها بهدف ما تضمن نهاية المباراة ايش ممكن يحدث. وهنا لدينا احمد ابراهيم يضيع الهدف الثاني لمصلحة المنتخب العراقي. احمد ابراهيم القائد من خلال الكرة الماضية. شوف هنا كانت الكرة وهذا هو التدخل والرأسية او ربما يعني شوف علي عدنان. خطيرة الكرة القادمة لمنتخب هونغ كونغ، عالية رأسية ومحمد حميد. برافو محمد حميد الذي نعم أبعد الخطر في اللقطة الماضية، لكن هناك أيضا راية وتسلل. مثل هذه الكرات الخطيرة جدا لأحمد إبراهيم. صفاء هذه تحولت لمهند علي، ماخذها مكان، الله قوية بيمنى مرت الى خارج ارضية الملعب. الله يا مهند، الله يا مهند علي في فرصة. جولوان حمد، كرة تنقل في الجهة اليسرى عن طريق ضرغام اسماعيل، كرة عالية رأسية مبعدة تصل لبشار رسن، يسدد لكنها الى خارج ارضية الملعب. هذه كرة بشار رسن، كرة جميلة على الطاير، سددها مرت بجوار القائم الايمن. نعم الهدف الثاني للمنتخب العراقي، تلعب بعيدة، عرقلة همام، خروج لضرغام اسماعيل ودخول لعلي عدنان الان الى ارضية الملعب داخل منطقة الجزاء. خروج لحارس المرمى محمد حميد، يلعب بدور الكرة السريعة تماما ناحية همام طارق في الجهة اليمنى، يمرر مهند علي، خطيرة للعراق. مهند مر، الله، تعال على
في هذا المكان يا بونج. صعبة